دوجة نباطي الكبات المسطرة خليك عيال متفطرة محرزة وشايلة تراب رمونا على مسكوا السلاح. كسر في عراك انا بقطع اوتار مش فارقه عادي لو كنتوا تتار هتلي في ملامحك انا بجرار خاف مني على نفسك صريف بس ما جيش على حد ضعيف من الشرب اصبح شكلي مخيف من الهم انا غرقان في الكيف صبحي وللفرقه بص اجن انت ناي مسمعش صوت طول ما انا حي ما تكرفش بقى يا باي جوه الاوضه انا الكبير عملت مصلبي لحال انا البابا وانتو عيال ما استقررت في رجلي تسد اي طلق مظلوم من اي حد زميلته في يوم من اجل زملات انا مظلوم من اجل الجدع انا مسجون وسمعت بقى سنتين يا حيطان انت اللي سمعان انا غلطان ظلمت نفسي او ندمان يلعن ابو الجدع انا علشان حطوني انا في كمين كل ليله وكل يوم بقوم وانا معانا الهموم انسى اللي فات مالوش لزوم رسالة من عقلي لقلبي اخرج من هنا حد تاني انسى الزمان اللي اذاني اشوف واعيش علشاني وهو مين في ايديتي جنبي انا بسطر عاشي للزبيب بصلي لادي زي الديب ماليش لا غالي ولا حبيب يسأل عليا لما اغيب كله فعل الطيران جاية معاه انه جاكي شان ما تجيش معاكوا انكوا اجرام مدفوق يا ابني دي الحبسة مر الكبات المسطرة خليت عيال متخطرة محرزة وشايلك تراب رموا القلم مسكوا السلاح المثاليك يا اسامة سلطان ابدع واحد من الجدعان بلح الزوايدة من الفرسان معروف عالم من الاعلام عمو الخواجة ده الفدان ما تجيش معايا لا تنجالة حازم الريس ده التلفان جدع ومشرف مسير ده اللي مشرف ابن الاصول فارس يفعل مش بيقول المسا جاي الجابر البان اسطورة يا ابن من الاعلام يفك دي اغلى الغوال بكار اللي بيراجع تاني ويفك ديتك يا بلوزة ترجع من تاني وسط نار